الموبايل مو زين على عيونك. اي هسه جاي. بابا مو تعطلين. اي. بابا رقاوي، بابا رقاوي. ها بابا. وين انتي؟ جاي العب بالموبايل. بابا تعال. اي بابا هسه العب بالموبايل. بابا هسه تعال. اي بابا اي جاي جاي. بابا انت قاعد تسوين؟ جاي العب بالموبايل. بابا مو زين عليك، عيونك مو زين عليها، تعال بابا الدنيا يمي. بابا شو راح نسوي؟ روح لبسي شادر، مو صحيح؟ إيه. روح لبسي شادر وتعال يمي، خلي اعلمك على الصلاة، شلون تصلين، واعلمك تقرين قرآن، مو صحيح؟ على عيونك مو زين، عيونك بعدين يقومون يوجعنك، وبعدين ما تشوفين، ويسوي لك نظارات، مو زين عليك، مو بابا؟ هسه شو راح تسوين؟ تروحين تلبسين شادر، تجين يمي، اعلمك على القرآن، مو صحيح؟ يلا بابا. هسه بابا لبست شادر، شلون طلعت حلوة؟ مو صحيح رقاوي؟ هسه الدور راح نقرا قرآن. حبي هسه من اقرا تقرين وراي، مو صحيح؟ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. مالك يوم الدين. إياك نعبد إياك نعبد وإياك نستعين. وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. اهدنا الصراط المستقيم. هي أنت ما تعرفين تلفظيها، بس قولي اهدنا اهدنا الصراط المستقيم. الصراط المستقيم. واخرج ايش؟ صراط الذين أنعمت عليهم. اقرأها. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. بابا هسه بعد ما تلعبين موبايل، مو صحيح؟ الدور تجين يمي اعلمك على الصلاة شلون تصلين، تقرين قرآن، مو صحيح بابا؟ مو زين على عيونك، عيونك يقومون يوجعنك، مو صحيح؟ بعد الموبايل ما تلعبين بيه، من هيك راح تجيك مدرسة، تعرفين تقرين الكتب مالاتك وتدرسين دراستك، مو صحيح بابا؟ رسالتي للأطفال بعد ما يلعبون بالموبايل، وزين على عيونكم. طلع عليه عنونة. نفتح الشادر والله. إن شاء الله عجبكم هذا الفيديو. إن شاء الله عجبكم الفيديو. وألف سلام الله. قولي للأطفال بعد لا تلعبون بالموبايل. بعد تلعبون بالموبايل. طبعا الفيديو من قبل المتابعين، طبعا فكرة كلش حلوة. متابعة قبل كم يوم طرحت هاي الفكرة، قالت اريد تسوون فيديو عن الموبايلات اللي يلعبون بها الأطفال، وإن شاء الله الأطفال ما يلعبون بالموبايلات، ولدكم تروحون منا قبل تروحون تصلون تقرون قرآن، يخلي يعلموكم آباكم وأمهاتكم. وإن شاء الله عجبكم هذا الفيديو. مع ألف سلامة. بابا راح أصيح أقول لك رقاوي تعال يمي، قولي إي بابا جاية وحركي برجليك. يلا احكي. بابا رقاوي. بابا. وين انتي؟ جاي العب بالموبايل. bye. شو تسوين؟ جاي العب. يلا تعاي. اي بابا. ها بابا رقاوي. وين انتي؟ جاي العب بالموبايل. ترى رجليك شبيهن؟ رجليك شبيهن رقاوي؟ انا احرك بيه. رقاوي هاي من ضمن الكواليس طبعا. ها؟ اسوي بعد. شنو؟ اسوي. شو تسوين بعد؟ بعد هيك. تبي تصورين بعد؟ إيه. ما تعرفين انت. ايش راح تقلب بهذا الفيديو؟